اديني في البتنجان. طب خد. ها، عاجبك كده؟ انا احب كده، اموت في كده. مبسوط كده؟ يا ابن اللعيبة، يعني الفيديو جامد فشخ. الفيديو لما يبقى جامد ما اطلعش فيه. ماشي يا صاحبي، طب ما تكلمه يمكن تحنن قلبه علينا. ايه يا حبيب اخوك، ايه يا ابني مالك، في ايه؟ وشك عامل كده ليه؟ ما تعرفش يا ابني، انا بقالي اسبوع بالشكل ده. ولا اعرف يا حبيبي، انا كنت بكلمك ابارك لك على الفيديو الجديد. خير؟ طيب مال عينك ووشك منفوين كده ليه؟ لا، حاجه بسيطه خالص. حماتي وامي اتفقوا يتقابلوا عندي. نورتونا والله. ازيك يا حبيبتي، عاملة ايه؟ بتقول ايه؟ بتقول ايه؟ بتقول ايه؟ بتقول ايه؟ اوف، امك وحماتك مرة واحدة؟ طبعا الخناقة جاية باخر الدنيا. لا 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 لا، يا ريت. الموضوع اكبر من كده بكتير. امال طيب؟ بص يا معلم، حماتي وصاصة نايمين في الأوضة اللي على الشمال، وأمي وأمينة نايمين في الأوضة اللي على اليمين، وأنا ومراتي في الأوضة اللي في النص. بعد الساعة 12 ابتدت المعركة. بسيطة طيب، ما تلبس سماعات تغطي لك اي دوشة يا عم. ايه ده؟ تصدق ايه الغباء ده؟ طب استنى كده لما اجرب. ماشي يا عم، تسلم يا عم، مع السلامة.